وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم لا تقتلنا بغضبك ولا تهلكنا بعذابك وعافنا قبل ذلك ربنا اصرف عنا عذاب جهنم إن عذابها كان غراما اللهم انصرنا ولا تنصر علينا اللهم أكرمنا ولا تهنا اللهم أعطنا ولا تحرمنا اللهم زدنا ولا تنقصنا اللهم آثرنا ولا تؤثر علينا اللهم اشفنا بشفائك وداونا بدوائك آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها أنت وليها ومولاها اللهم إنا نسألك علما نافعا وعملا متقبلا ورزقا طيبا وشفاء من كل داء اللهم يا فارج الهم كاشف الغم مجيب دعوة المضطرين اللهم أنت ترحمنا فارحمنا واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين وقنا شر ما قضيت وقنا عذاب القبر وقنا عذاب الحشر وقنا عذاب الميزان اللهم إنا نسألك الجنة الفردوس اللهم إنا نستجيرك من النار يا حنان يا منان يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا اے اللہ تو معاف کرنے والا معافی کو پسند کرنے والا ہم سب کو معاف فرما الہ العالمین ہمارے صغیرہ کبیرہ سارے گناہ معاف فرما اے اللہ ہم میں سے جو بیمار ہیں شفا عطا فرما اے مالک روحانی جسمانی تمام بیماریاں دور فرما اللہ ہمیں مانگنے کا سلیقہ نہیں آتا ہر وہ خیر جس کا مطالبہ تیرے پیغمبر علیہ السلام نے کیا ہمیں نصیب فرما ہر وہ شر جس سے آپ نے پناہ طلب کی محفوظ فرما الہ العالمین ہماری تمام ضروریات کو اپنی خاص رحمت سے پورا فرما اے اللہ ہمارے جو بڑے چھوٹے مرد عورتیں فوت ہو کر تیرے پاس پہنچ چکے اللہ سب کی قبروں کو جنت کا باغ بنا اللہ سب کے درجات کو بلند فرما الہ العالمین ان کے درجات کو بلند فرما رب ارحمہما کما ربیانی صغیرا ربنا اغفر لی ولوالدی وللمؤمنین یوم یقوم الحساب اللہم اغفر لهم وارحمهم انک انت الغفور الرحیم اللہم اجعل قبورهم روضة من ریاض الجنہ اللہم ارفع درجتهم فی مہدیین اللہم نور قبورهم برد مضاجعهم وسع مداخلهم جئناك شفعاء فاغفر لهم ولا تحرمنا أجرهم ولا تذلنا بعدهم اللهم في ذمتك وحبل جوارك فقهم من عذاب القبر من عذاب النار فقنا من عذاب القبر من عذاب النار اللهم إنا نسألك العفو والعافية والمعافاة في الدنيا والآخرة توفنا مسلمين والحقنا بالصالحين اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى اللهم إنا نسألك فعل الخيرات وترك المنكرات وحب المساكين اللهم إنا نعوذ بك من جهد البلاء ودرك الشقاء وسوء القضاء وشماتة الأعداء اللهم لا تسلط علينا من لا يرحمنا اللهم ارحم على حالنا ولا تنظر إلى سوء أعمالنا ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم تب علينا إنك أنت التواب الرحيم وصلى الله تعالى على خير خلقه محمد وآله وأصحابه أجمعين برحمتك يا أرحم الراحمين.